يا مال برا برا، يا مال برا برا، يا لا لا لا، بس مال نهائي ما ينزلون لامين يامال. لا لا لا، عمره 17 سنه، صار له 5 سنين، عمره 17 سنه، وبالنهائي ما ينزلوه، ينزلون رونالدو عمره 40 سنه يقولوا يطلع. لا، احنا نطالب بيامال حتى لا. اسمع اسمع، يلا برا برا، يلا برا برا، يا مال برا برا. اسمع اسمع، اللي طالب بالكرة الذهبية وطالب الفوز اليامال، اليوم رونالدو طقه بال برا برا، ماكو بطولة قارية. هذا حجمك اليوم، نونو مندش حجمك هيك، انت هيك خاف عباك هذا فاسكيز ومندي، هيك حجمك نونو مندش. واليوم لياو ضحك عليكم، سحلوكم سحل، هذا مستواكم. يلا عمك الدون، عمك الدون، عمك الدون، والله عيب، عمرك 17 شباب وهذا عمره 40، لك والله عيب. هسه المفروض رونالدو قاعد بالباب، المفروض رونالدو قاعد بالباب يرش بالباب يستلم تقاعد، عمره 17، اصغر لاعب يشاهد النهائي هو طالع رونالدو. عمك يتوج، ابلع برا ابن الصفري.